يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، ما زال السؤال قائم: كيف ومن أين نبدأ الإصلاح؟ والجواب: نبدأ بالتوحيد الصافي والإيمان الصحيح أولا لو كانوا يفقهون. ونحن نتكلم عن كلمة التوحيد، وهي لا إله إلا الله، وهي كما قلنا العقد والعهد الذي بينك وبين الله رب العالمين. وقلنا أن كل عقد بين طرفين لا بد حتى يوفى به أن يكون هناك شروط، والله اشترط على عباده شروط وقال: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. فهو سبحانه الأحق بالوفاء، والوفاء من العبد لربه بالخضوع والاستسلام له وبتوحيده وعبادته. تكلمنا عن كثير من الشروط، واليوم نختم هذه الشروط، أي الشرط الأخير حتى ينفعك لا إله إلا الله. هذا الشرط هو القبول المنافي للرد. والنبي صلى الله عليه وسلم قسم الناس إلى 3 أنواع في قبولهم للحق الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، وأنت تختار من أي الأنواع تكون. ففي صحيح البخاري عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها نقية قبلت الماء وأنبتت الكلأ والعشب الكثير، وكانت منها أجادب فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا. وكانت منها قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ،
فذلك مثل من فقه في دين الله فنفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. هذا الحديث ضربه النبي صلى الله عليه وسلم كمثل لما جاء به ولقبول الناس له، فجعل الوحي الذي جاء به من قبل الله تبارك وتعالى كالماء الذي ينزل من السماء، وفي استقبال هذا الوحي وفي استقبال هذا الماء كيف يستقبل الناس الوحي الذي جاء به النبي القرآن والسنة، وكيف تستقبل الأرض الماء الذي ينزل من السماء. هل الناس يكونون على حال واحد في تعاملهم مع ما جاء به رسول الله؟ وهل الأرض في استقبالها للماء الذي ينزل من السماء تكون على حالة واحدة ونوع واحد؟ بيّن النبي أن الناس في استقبالهم للوحي كالأرض ليسوا على حال واحد، فمنهم من سيستقبل الوحي فيتعلمه ويعمل به ويعلمه للناس، ينتفع في نفسه بما جاء به النبي وينقل هذا النفع لإخوانه من خلق الله، كالماء الذي ينزل على الأرض، نوع من الأرض، فيستقبل هذا الماء قبلة الماء في قبول، فأنبتت الكلأ والعشب الكثير، يعني انتفعت في نفسها وأنبتت ما ينتفع به الناس. يبقى نوع من الناس مقابل نوع من الأرض. النبي بيقرب المسائل للناس. هذا النوع الأول. النوع الثاني الذي يستقبل الوحي يحفظه، شغلته أنه هو وعاء يحتفظ بهذا الوحي حتى يأتي من ينتفع به. وهذا يقابل نوع من الأرض أنها لا تنبت الكلأ وإنما تحتفظ بالماء حتى يأتي من يشرب ويسقي ويزرع من هذا الماء. انتفع، لكن انتفاع أقل من الأول. فهكذا الناس مع القرآن ومع سنة النبي عليه الصلاة والسلام، منهم من حفظها لكنه لم يبلغ من الفقه والفهم ما ينفع به الآخرين، حتى يأتي صاحب العلم وصاحب الفهم فيأخذ منه وينفع الناس. هذا انتفاع أقل. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال على هذه الفئة: نضر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه، ورب حامل فقه ليس بفقيه. فيأتي العالم بعدما حفظ العلماء القرآن والسنة، رجل يحفظ القرآن لكن لا يعرف أحكام الحلال والحرام، له فضل، لكن ليس كفضل من يحفظ القرآن ويفهم أحكام القرآن ويبلغها للناس، ليس كفضل من يحفظ السنة ويفهم السنة ويعلمها للناس. لكن هو يحفظ البخاري، يحفظ مسلم، لكن ليس عنده فهم لأحكام ما في البخاري ولا في مسلم، أقل درجة، لكنهم يشتركون معا إجمالا في الفضل. فهذا نوع. والذي قبله من أسعد الناس بما بعث الله به رسول الله.
هؤلاء من أسعد الناس بالوحي، بالقرآن، بالسنة، كالأرض الأولى والأرض الثانية. وهناك أناس يسمعون الوحي القرآن والسنة يردونه ولا يقبلونه، كالأرض التي نزل عليها الماء، نوع من الأرض، أجادب لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، أرض سبخة ينزل فيها الماء يغار في الأرض، لا هي بتنبت كلأ ينتفع به الناس ولا هي بتحتفظ بالماء لينتفع به الناس. ردت الماء تماما. فهناك نوع من الناس لا هو انتفع بالقرآن والسنة وقبله وعلمه للناس، ولا هو قام بحفظ القرآن والسنة لينتفع الناس منه، إنما رد القرآن والسنة جملة وتفصيلا. يبقى في بقى من يقبل وهناك من يرد. ادي معنى قبول لا إله إلا الله المنافي للرد. لا نردها، نقبلها ونفهمها ونعمل بها ونعلمها للناس. هذا ما بعث به الله تبارك وتعالى رسوله صلى الله عليه وسلم. فده مثال حي النبي صلى الله عليه وسلم يقربه للناس. أريد بقى الانتباه، المسألة منها فهم أكثر منها أن تكون خطبة رنانة، إنما أريد انتباه، لأنك لابد أن تتعامل مع كلمة القبول للا إله إلا الله تعاملا منه الإيمان ومنه الكفر. فلا بد أن تنتبه إلى أن قبولك للا إله إلا الله لا بد أن يتوفر فيه 4 أركان. إن اختل ركن كل ركن يقابله نوع من أنواع الكفر. يبقى القبول له أركان اسمها أركان القبول للا إله إلا الله، والرد له أركان يولد عندي أنواع وأصول الكفر بالله. يبقى في أصول للإيمان بالله في القبول، وفي أصول للكفر بالله. والله خلق الإنسان مهيأ لهذا، قلب، لسان، جوارح، هو ده اللي بيدور عليه أصول الإيمان والكفر. القلب واللسان والجوارح. أول ركن من ركن قبولك للا إله إلا الله بيقول لك قول القلب. أم لهم قلوب لا يفقهون بها. فالقلب ده أصلا الملك، ولذلك الصحيح أن العقل في القلب وليس في الدماغ. فقول القلب إيه هو يعني قول القلب؟ قال لك يعني معرفة القلب، علم القلب بأن الله واحد، وعلمه بالحق الذي جاء به محمد. القلب هينقسم نصفين، نصف له قول ونصف له عمل. لا يملكون الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. وهم يعلمون أي شهد بلا إله إلا الله وهو يعلم بقلبه أنه لا معبود بحق سواه. العلم ده اسمه قول القلب. قول. لو انتفى هذا القول، احنا ماسكينها ركن، علمت بقلبك بأن الله واحد لا إله إلا الله. لو انتفى هذا، وده نقربه بإيه؟ الله عز وجل أرسل رسالة لعباده الصادقين، فمن نطق بلسانه بلا إله إلا الله صدقا من قلبه سيبذل وسعه لقراءة الرسالة وفهم ما فيها للعمل بها، يتعرف على الرسالة.
هذا الصادق يقبلها. أما العبد الذي يعرض عن رسالة الله ولا يريد أن يقرأها ولا أن يعلم ما فيها بجهله وكبره وإعراضه، لا يريد، فهذا يولد عندنا إذا أعرض عن معرفة ما جاء به النبي وعن معرفة لا إله إلا الله، أعرض، يولد عندي واحد اسمه كفر الجهل والتكذيب. طب ده جاء فين في القرآن؟ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. ده اسمه كفر الجهل والتكذيب، معرض، لا يريد أن يعلم الرسالة ولا يفهم ما فيها من حق ولا من باطل. وهذا حدث في عهد النبي صلى الله عليه وسلم لما أرسل عبد الله بن حذافة السهمي إلى كسرى، قال اذهب بهذا كتابي هذا إلى عظيم البحرين ليرسله إلى عظيم الفرس وهو كسرى، فأعطاه لعظيم البحرين كتاب النبي عليه الصلاة والسلام اللي هو أسلم تسلم، فأعطاه لقسرى، فلما قرئ عليه أمر بتمزيقه، فقال النبي اللهم مزقه كل ممزق، فمزق الله ملك كسرى. هنا أعرض عن أن يفهم ما جاء في رسالة النبي، فكفره كفر جهل وتكذيب. ده القسم الأول في القلب، تتعرف بقلبك على لا إله إلا الله، عشان القلب ده اللي بيحرك اللسان وهو بيحرك الجوارح، إذا صلح صلح الجسد كله وإذا فسد فسد الجسد كله. كيف؟ في قلب بيعرض عن معرفة الحق، لا يريد أن يسمع. وضعوا أصابعهم في آذانهم، لا يريد أن يسمع للحق أبدا. يبقى ده ركن الإيمان، ركن القبول الأول، معرفة القلب بلا إله إلا الله. ركن الكفر، إذا أنت لا تريد أن تعرف لا إله إلا الله يولد عندك كفر الجهل والتكذيب. الثاني، النصف الثاني من القلب، عمل القلب. القلب له قول وله عمل. عمل القلب الانقياد والإذعان للا إله إلا الله. الإخلاص عمل قلب، والانقياد والإذعان لأوامر الله عمل قلب، والتوكل على الله عمل قلب، والخضوع عمل قلب، إلى آخره. فهذا عمل القلب. هذا العمل الذي جعله الله في قلب العبد يذعن ويخضع إذا جاءه أمر الله، فنقول له والله إذا انتفى هذا العمل من القلب، هذا يورد عندنا كفر الجحود. هو يعلم القسم الأول موجود أنه لا إله إلا الله، لكنه أبى أن يذعن أو يخضع لها، لا بقلبه ولا بلسانه، لأنه خضع القلب اللسان ينطق. وهذا كفر فرعون، وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. فرعون يعلم بأن موسى على حق وأنه لا إله إلا الله، علم اليقين، هذا علم القلب، لكنه جحد وأبى أن يذعن بقلبه لهذا العلم والمعرفة واليقين، وأبى اللسان أن ينطق بلا إله إلا الله. يبقى لو عمل القلب غير موجود يولد عندي كفر الجحود، وهو كفر اليهود الذين آتيناهم الكتاب، ما قالش يجهلون، قال يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. طب إذا كان اليهودي عارف أن النبي حق،
وإن لا إله إلا الله حق، هو يعلم اللي هو قول القلب، لكن بقلبه أبى أن يخضع ويذعن، ولذلك لم ينطقوا بألسنتهم. كفرهم من نوع كفر فرعون، ليس عن جهل، هو يعلم بأنه حق، لكنه لم يخضع بقلبه ولم ينقاد لتوحيد الله، فده بنسميه كفر الجحود. شفت لما تتدبر وتقسم القلب وتعامل مع القرآن، تلاقي القرآن منزل الآيات في أماكنها، هي محتاج منك التدبر، يحتاج تفهم. فاحنا بنمشي خطوة خطوة، مش فيها صعوبة، القرآن بيوضحها لك بسهولة جدا. فرعون ربنا قال وجحدوا بها، كفر جحود. طب ايه؟ جهلاء؟ لا، واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. اليهود يعلمون بأن النبي حق كما يعرفون أبنائه، علم يقين. طب لماذا لم يؤمنوا برسول الله؟ وكفرهم ده كفر ايه؟ إذا كان احنا بنقول الجهل نعذره، وما كنا معذبين حتى نبعث رسول. طب ما هو جاءه الرسول ويعلم بأنه هو حق خلاص كما يعرف ولده، ايه اللي منعه؟ الجحود، كفر الجحود. طيب هذا القلب ولد عندي نوعين من الكفر. طيب لو نطق، طبعا هنا دلوقتي امتنع اللسان من النطق، طب لو نطق اللسان، انتقلنا بقى من القلب للسان، وقال لا إله إلا الله محمد رسول الله، نقول له ده نوع من أنواع القبول، لأنك علمت بقلبك وأذعنت بقلبك وحرك القلب اللسان فقال لا إله إلا الله محمد رسول الله. ده القبول، ده القبول للا إله إلا الله. شوف، متحرك من القلب وذهب للسان، يبقى اتكمل فيه 3 أركان: ركن العلم وركن عمل القلب وركن النطق باللسان. نطق بلسانه، طيب لو أنه نطق بلسانه ولم يذعن بقلبه وعمل بجوارحه، طبعا إذا هو كان يعلم وفي نفس يعلم بأنه لا إله إلا الله ولم ينطق بلسانه، قلنا عليه ده فرعون. طب نطق ولم يعمل بقلبه وعمل بجوارحه، هذا كفر النفاق. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. هو بقلبه يرد لا إله إلا الله ويبغض الله ويبغض رسول الله ويبغض المسلمين، زي عبد الله بن أبي بن سلول. وربنا تكلم كثيرا عن هذا النوع من الكفر والنفاق اللي هو كفر النفاق. من أول سورة البقرة لما تدخل على الأصناف الإيمان والكفر يقول لك من أنواع الكفر ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. قال ولا ما قالش؟ قال. إذا نطق اللسان قبل، لكن خالف هذا اللسان عمل القلب، يبقى هو علم ولكن القلب لم يخضع، ونطق اللسان وعملت الجوارح، صلى وأنفق وزكى، لكن ربنا سماه كفر نفاق وحكم على أهله بأنهم في الدرك الأسفل من النار. ليه؟ لأن لازم القلب يعلم ويخضع، يعني يحب الله ويحب رسول الله ويذعن لهذا، وفي الثالث ينطق اللسان. كده ينفعك ابتداء. إنما إذا حصل خلل في الطريق كما حصل لأهل النفاق، وربنا تكلم كثيرا عنهم: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. فده كفر النفاق. صاحبه إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. معلش الكلام لازم يتحدد، هي خطبة ويجي لك بقى الحاجات اللي بتعلي وبتنزل وتبقى مندمج، لكن احنا دي أشياء تعرفها وتوصلها بالقرآن عشان تحدد نفسك أنا من أي هذه الأمور.
لأن بتظهر في فلتات الألسن. لما يطلع يطعن في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم حملة القرآن والسنة، لما يطلع يحرف معاني القرآن، لما يخرج ليس له هم بالليل والنهار إلا رد وتكذيب النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول لا إله إلا الله. من أي الأصناف هذا؟ من أي أنواع الناس هذا؟ إذن هناك كفر النفاق، ونحن كلنا نخاف منه ونسأل الله أن يجنبنا إياه. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. فعند كفر واحد ينطق لا إله إلا الله الظاهر، فالظاهر لم يتوافق مع الباطن، الظاهر خالف الباطن. إنما الإيمان الذي ينفعك بلا إله إلا الله هو أن يتوافق الظاهر مع الباطن. بتقر بلا إله إلا الله بلسانك وتخضع لها بقلبك، يبقى ده قبول تام. طب هو علم بأن الله حق وينطق بلسانه لا معبود بحق سواه، لكنه لا يريد أن يؤدي ما أمر الله به ولا ينتهي عما نهى الله عنه، لا يريد أن يخضع لأوامر الله. هذا كفر الاستكبار، هذا كفر إبليس. إبليس ما كان يجهل بأن الله واحد. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر. طبعا قال في سبب الاستكبار قال أسجد لمن خلقت طينا أرأيتك هذا الذي كرمت عليه، ويعلم بأن الله واحد وحق، لكنه أبى أن يخضع بجوارحه. ما فيش عمل جوارح، يبقى لابد قول قلب وعمل قلب ونطق لسان وعمل جوارح. أي خلل يولد نوع من أنواع التقصير. الدليل على أنك قبلت لا إله إلا الله محمد رسول الله، نطقت بها، طيب لا يكفي، لابد أن نرى عليك عمل، أن تصلي، أن تصوم، أن تزكي، أن تحج، أن تأمر بالمعروف، أن تنهى عن المنكر، أن تزكي، أن تتصدق، أن تميط الأذى عن الطريق، أن تذكر الله، أن تحج إلى آخره مما أمرك الله به ونهاك الله عنه. يبقى عمل الجوارح، لأن إبليس مقر ويعلم وخاضع وتمام، لكن لما أمر بالسجود لم يسجد، يبقى أبى بجوارحه. لا هو كفر جهل وتكذيب، ده هو يعلم. إنما يلزم من عدم عمل الجوارح خلل في عمل القلب، لأن لو عمل القلب خاضع لازم يحرك الجوارح. ملك إذا صلح الجسد كله. يبقى إذن أركان القبول للا إله إلا الله أن تقبل لا إله إلا الله بقلبك، قول القلب يعني علم القلب، تبحث، اسأل، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وعمل القلب يعني تخضع بقلبك محبا ومنقادا ومصدقا وقابلا للا إله إلا الله. سهل خالص. انتقلنا من القلب إلى اللسان فتنطق بلا إله إلا الله محمد رسول الله. خضعت بقلبك ولسانك يبقى تخضع الجوارح تدل على صدق ما في القلب. يبقى تصلي مش لا يدخل المسجد حتى في صلاة الجنازة، حتى في الجمعة. يا رجل يعني خرج هذا الرجل قال لا إله إلا الله، رقب كده، طبعا نادر والحمد لله في أمة محمد هذا الصنف بالذات، تدخل الجمعة لا تراه نائم، طبعا فضلا عن الصلوات الخمسة نائم. مات جاره ابن عمه يأتي أمام المسجد يجلس حتى يصلوا عليه ويخرج فيذهب مع الجنازة، يعني حتى ما دخل في صلاة جنازة.
طبعا لا عيد لا صغير ولا كبير، يعني ما يسجد لله. هذا النوع الذي لا يخضع لله أبدا ماذا تقول له؟ فإذا ده اسمه شرط القبول للا إله إلا الله. إذا أردت أن تنفعك لا إله إلا الله يبقى بقلبك، تخضع لها بقلبك، تقبلها بقلبك ولسانك وجوارحك. ما عدا ذلك يحدث خلل في دينك ولا تنفعك. وهذا العقد الذي بينك وبين الله هو الأحق بالوفاء. فما من أحد له منه عليك وفي عنقك مثل الذي خلقك. هو صاحب الجميل وصاحب النعم وصاحب المنة، وهو الذي يستحق الثناء الحسن. فإذا هذه أشياء أردت أن أوضحها، أسأل الله أن ينفعنا وإياكم قول لا إله إلا الله في الدنيا والآخرة. قولوا قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الله عز وجل تعبدنا بقلوبنا وألسنتنا وجوارحنا، ورسم لنا الطريق قرآن والسنة بفهم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. فخرج علينا في هذا الزمان من يحرف معاني القرآن. طيب، وإن لم يحرف نحن نرضى، وإن لم يحرف لكنه يزن بميزانين ويكيل بمكيالين فيكون صاحب هوى. بيسأله بيقول له بغض النظر كانت الفتوى في محل الفتوى، لكن احنا بنتكلم على منهج رجل. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. يفسر الإنصات بالوقوف، يعني يقول له مثلا بنفس الحرف: ما أنا يحرق دمي قبل الخطبة بيوم دائما. يقول له احنا عارفين القرآن عظيم. الرجل اللي بيخطبك المسلم العادي بيقول لي سعادتك احنا بنعظم القرآن بنجيل القرآن، فما ينفعش يعني نشغله في البيت أثناء الشغل أو أثناء العمل أو في المصنع أو في المحل أو في السيارة، لأن طبعا إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. تحليل عشان لازم يكون فتوى نازلة كأن الناس لا يسمعون القرآن. قالوا يعني لم يكن في عهد النبي ولا الصحابة من قديم الزمان غير العصر الحاضر راديو أو إذاعة أو قارئ يقرأ باستمرار، فهو لا يتعب في الراديو. أما قديما تلت ساعة يتعب، فكنت لو سمعت تلت ساعة لا يعطلك عن العمل، خلاص هتقرأ قد تلت ساعة. لكن الآن هناك راديو لا يمل. فلو أنت كان معنى الإنصات فعلنا اليوم، لا توقف حال الناس، تكون ماشي بالسيارة فتشغل القرآن فتقف. الإنصات معناه الوقوف. فأي لغة من لغات العرب، يعني أنا حتى أحلل المعنى الباطل يا سيدي، يعني أنت قلت كلام حق وباطل. بتقول جمهور أهل العلم بيقولوا فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا، يعني في الصلاة. يبقى الإنصات معناه الاستماع. ما ممكن أسمع القرآن في الصلاة وأنا جالس. ليه؟ لأني تعبان. لأن القيام في الصلاة مش للقرآن، بدليل أنك بتقوم في أحوال الصلاة سواء بتقرأ سري أو غير سري أو إلى آخره، لكن القيام ركن الواحد خاص بالصلاة. لكن أنا وأنا جالس في البيت وقارئ بيقرأ أو ما أف، يعني خلينا على عهد النبي. عبد الله بن مسعود لما كان يقرأ الصحابة يقفوا عشان يسمعوا ولا بينصت بأذنه وعقله وقلبه؟ فلو أنت قلت في البداية إن الآية خاصة بالصلاة نقول لك يا سيدي سمعنا وأطعنا، ما في مشكلة مثلا، هذاك قول. لكن تحلل الإنصات بمعنى الوقوف ويوقف حال الناس والإسلام والجمهور نظر للمصلحة. طب الجمهور لما قال القول ده قالوا من 1200 سنة، يعني لما كان ما فيش راديو
خليتها نازلة ليه بقى؟ هو الجمهور المعاصرين اللي قال كده؟ يعني أنت بتقول الجمهور رعى مصلحة الناس. هو أنت بتقول الجمهور ده قوله من 1200 سنة. يبقى الجمهور القديم ده كان عنده راديو فرعى مصلحة الناس على كلامك، ما يقفوش وهو شغال يبطل، وهو بيعمل يقف، لازم يقف عن العمل، بيقود السيارة يقف. يا رجل اتق الله، اتق الله. هو انتوا لازم تخالفوا في كل شيء، في كل شيء. طبعا السميعة كتير واحنا بنحبك واحنا مقتنعين بطريقتك، تليفونات طبعا، وانت اللي ما فيش منك. وقفوهم إنهم مسؤولون. ووالله أكثر منه باطلا وهوى وشهرة ذهب إلى مزبلة التاريخ ولا يذكر إلا باللعن إن ذكر، ولا يرفع الله إلا أهل الحق من أهل العلم والسنة كلما ذكروا ترحم عليهم. أما هؤلاء الناس ما لهمش ميزان أبدا. أنا نفسي أفهم إيه الميزان اللي نخضع ليه في فهم القرآن والسنة على طريقتهم. طب وانت ليه بترغم الناس على إنهم بقى يشغلوا القرآن على القول ده وعادي يمشي ويسمع ويشتغل عادي، تفهم آية واحدة من القرآن ما فيش مشكلة. هو بيقول كده. اخترت الرأي ليه؟ هو أنت بيوحى إليك إنك تختار مش تسيب الناس تختار؟ يا كذاب يا أخي. يعني إذا كان الرأي على كيفه يختار. هلا أنت مش قلت نذكر الخلاف، والمذيع يقول له يعني الجمهور بيقول، يقول له الجمهور. طب قبل كده الجمهور حرم الموسيقى بل الإجماع، رحت تقول له بس في واحد قال إن الموسيقى حلال، واحد ساب الجمهور خالص. لكن لما جاء على هواه قال الجمهور. أنا بنبهك وأنت تسمع. يا أخي حلل لوحدك، يا أخي تبعوا وحللوا. هؤلاء الناس صادقين، هؤلاء الناس يريدون أن يبلغوا رسالات الله ورسوله كما أراد الله وكما أراد الرسول. والله المستعان. لكن هذا الدين محفوظ. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. المهم أن إلى أي الطريقين تميل؟ هل تكون على طريق النبي والصحابة أم تكون مع أهل الأهواء هؤلاء؟ نسأل الله أن يعافينا، أن يثبتنا، وأن يحفظنا، وأن يحفظ بلادنا. اللهم احفظ بلادنا من كل سوء. اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحبه وترضاه. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.